والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه बक़ीअत नहीं है बिक़ीअत फिर से पढ़ें वल्लज़ीना يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده ووجد الله عنده فوفاه حسابه فوفاه حسابه والله سريع الحساب والله سريع الحساب أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها إذا أخرج يده لم يكد يراها फिर से पढ़ें ظلمات ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور ومن لم يجعل الله له نورا فما له من
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. फिर से पढ़ें. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.